ارتاحي من شخير زوجك. خليه يستعمل البخاخات أو غسول الأنف الملحي لتنظيف الاحتقان الأنفي وإزالة الحساسية. بيقدر يستعملهم قد ما بده من دون عوارض جانبية، أو بيقدر يستعمل لزقات الأنف تفتح الأنف وبتحسن تدفق الهواء ليخف الشخير. كتير مفيدة، بس يمكن تعمل شوية تهيج بالبشرة عند بعض الأشخاص. خليه يجربون، بركي بنيمك شي ليلة مرتاحة. شو بعدكن ناطرين تتاخدوا نصيحة دكتور ياسمين؟